مرحبا. بما أن طبيب الأسنان هو طبيب يهتم بكل ما يتعلق بالرأس والعنق وليس فقط بالأسنان، فاليوم موضوعنا عن الشخير وعن سليب أبنيا. وقت بنسمع أنه أحدهم بيشخر أثناء النوم فبنحسها أنه كلمة فاني، لكن إذا سمعنا هذا الصوت كل يوم بالليل فالموضوع مزعج جدا. والأكثر من هذا ممكن يتحول إلى سليب أبنيا، أي انسداد التنفس خلال النوم. في النوم الطبيعي يدخل الهواء من الأنف ويذهب باتجاه الرغامة ثم الرئتين. والناس الذين يعانون من الشخير يكون مجرى التنفس مغلق جزئيا، إما بسبب تضخم باللوزتين أي التونسل، أو تضخم بقبة الحنك الرخوي أو اللسان أو السمنة المفرطة. وغالبا يكون السبب هو ارتخاء عضلات اللسان أثناء النوم، فيؤدي الانسداد الجزئي إلى اهتزاز بقبة الحنك الرخوي وإصدار هذا الصوت. ولكن الأخطر من ذلك هو انسداد كامل لمجرى التنفس أي سليب أبنيا، ويسمع هذا الصوت مما يوقظ المريض ليحرك رأسه قليلا. وتبدأ الأعراض من شكوى الشخص الذي ينام بنفس غرفة المريض، لأن أعراض انسداد التنفس أثناء النوم هي الشخير بصوت عالي، والصداع عند الاستيقاظ من النوم، واضطراب بالمزاج، وشعور بالتعب والنعاس طيلة اليوم. كما وجد الباحثون علاقة سليب أبنيا بارتفاع ضغط الدم والسكتات الدماغية وضعف الجهاز المناعي للجسم. ومما يفاقم هذه الحالة هي شرب الكحول والتدخين والسمنة المفرطة. تشخص الحالة عن طريق طبيب الأذن والأنف والحنجرة، ويمكن لطبيب الأسنان تشخيصها عن طريق صورة السيتي سكان للرأس والعنق. ويمكن لطبيب الأسنان علاج مشاكل الشخير وانسداد التنفس أثناء النوم بالحالات المتوسطة والخفيفة، وذلك بأخذ طبعات لفكي المريض وإرسالهما للمختبر لتصنيع جهاز يضعه المريض بفمه بشكل يومي وهو نائم، وهو عبارة عن صفائح شفافة للفك العلوي والسفلي مربوطة مع بعضها. ووظيفة الجهاز هي تقديم الفك السفلي للأمام فيفتح مجرى التنفس لوضعه الطبيعي ويتوقف الشخير. كما يساعد الجهاز على منع الصرير الليلي للأسنان. ولكن من مساوئ هذا الجهاز إنه في الليالي الأولى من ارتدائه يشعر المريض بالانزعاج والأرق وزيادة في إفراز اللعاب، وهذه الأعراض تزول تدريجيا، وعندها يكون المريض قد تخلص من الشخير ومن انسداد التنفس أثناء النوم. نشوفكم الأسبوع القادم، ومن هون لوقتها ضلوا بصحة وعافية، وسلام.